شلون صحتك؟ شلون صحت؟ استاذ علي، عندك هاي الثلاجات 24 قدم، برا بالمحلات ب 750، انا ابيعها ب 400، بيها ضمان سنة وعندي بيها الوان، واي واحد يبيع له ثلاجه يعطي واحدة بالكرتونه يفتحها ببيتهم. هذا طباخ مصري 5 عيون جديد 350 الف. عندك هذا بالاربع عيون بالوان، هذا سعره 200، هم جديد ما مستخدم. عندك هاي الغسالة سعرها بربع 25 كيلو. هاي المجمده ب 350 الف، هم جديدة ما مستخدمه، حتى يداتها بعد ما شاطر. استاذ علي، هذا مترين مترين وسنكه متر ونص، جديد ما مستخدم، مرمر، سعره 600 الف، عندي بالوان. عندك هذا فقط السنك سعره 200. هذا ثلاث قطع ب 300، متر متر متر. هذا ثلاث قطع متر 20 ب 350 الف. متر 20 متر 20 متر 20 ب 350 الف. هذا مترين ونص، هذا سطحه مرمر وسنكه مرمر. هذا درجه اولى، اول مرة نزله بالسوق، شغله فافون درجه اولى. عندك هذا عادي، هذا سطحه عادي وسنكه مرمر. هذا ب 350، ثلاث قطع متر و20 متر و20 متر. استاذ علي، هذا 450، متر ونص متر ونص وسنكه متر و20، هم جديد ما مستعمل ومرمر. استاذ علي، هذا قطعتين متر و20، هذا 260 الف، وعندك ابو المتر 200، هم جديد ما مستعمل ومرمر. سلمان. شلونك استاذ علي؟ الله يحفظك، اللي يجيك من طرف يدير بالك والله علي. العظيم اللي يجي من طرف استاذ علي له خصم خاص. تسلم وتعيش. يدلل استاذ علي. قد تليفونك؟ استاذ علي، 077 467 3563. وين عنوانك سلمان؟ بالنهضه مقابل بنزين خانه، توصيل بس بغداد. يومية موجود. يومية موجود.